السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من بين أحضان الطبيعة وطيات الجبال الجميلة الخلابة أصور لكم هذا المقطع الجميل. أتوقع الصورة ما محتاجة شرح. المزارع، البيوت القديمة، الوديان، المناطق السكنية. أنا أصور لكم هذا المقطع من على قمة جبل ضنحة. هذا عبارة عن البيوت القديمة، هذا كلها عبارة عن سكنات قديمة للمنطقة. هذا الجبال لوحة فنية لا توصف من جمالها.